السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنعم علينا بمنه وكرمه ما لا يحصى، وخلق لنا كل ما نحتاج إليه من الغذاء والهواء لتقوية الجسم وتفريح القلب والقوى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الذات والصفات والعطاء، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله سيد الوراء، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين فازوا بالدرجات العلى. أما بعد، فيا معشر الإخوان، إن من آداب المعاشرة الإسلامية آداب التنزه والسفر، بشرط أن لا يفضي إلى أمر منكر. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرني ربي بمحق المعارف والمزامير والأوثان والصلب وأمر الجاهلية. وقال عليه الصلاة والسلام: الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله، والله بما يعملون محيط. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله الذي كفل أرزاق الأنام، وفصل أنفعها بحلال وأضرها بحرام، وهو العليم بمصالح الأحكام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله المبعوث إلى كافة الأنام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد، فيا معشر الإخوان، إن من آداب المعاشرة الإسلامية تهذيب النوم واليقظة والبتنان. فاعلموا أن كل ما حرم الله ورسوله فهو حرام، فكلوا ما عداه واتبعوا سنن سيد الأنام عليه الصلاة والسلام في النوم واليقظة والشرب وأكل الطعام، فمنها الوضوء قبل الطعام وبعده، والأكل مجتمعا حافتيه بالبسملة، والأكل جالسا باليمين وبالشرب كذا، وألا يأكل متكئا، ولعوق الأصابع بعد الطعام. ومن سنن النوم ألا ينام قبل العشاء ولا يسمر بعد العشاء. وفي البابين أحاديث رويت عنه عليه الصلاة والسلام لا يسع ذكرها المقام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر.